فبالطيارة قاعدة أشوف المضيفة وهي توزع العصيرات وكذا، وفي مخي قاعدة أقول بهذه الرحلة الواحدة استهلكوا كمية بلاستيك أنا ممكن أصدرها ب5 عيشات. اللي أتخيل إن هذا البلاستيك مثلا يسبب موت حيوان بالبيئة، ولا إنه بيقعد بالبيئة للأبد ما يتحلل، لأن الحين في كثير حيوانات تموت، مو بس مخلوقات بحرية، مو بس سلاحف. يمكن الواحد شاف فيديو السلاحف اللي في مصاص عالق بخشم السلحفة. كثير حيوانات تموت يا إنها تختنق بالبلاستيك أو إنه يتعبى في البطن أو في الأمعاء ويسبب انسداد. ففي كثير جمال شافوها في دبي تموت كذا بسبب بلاستيك، الحبال البلاستيك والأكياس، لأن الحيوانات ما تعرف ايش البلاستيك، هذا دخيل على البيئة، شيء جديد، فمو عندهم شيء بالفطرة يعرفون هو ايش، فكثير منهم ياكلونه بالغلط. مثلا السلاحف ياكلون أكياس البلاستيك لأنه يحسبونها الجيلي فيش. فما عندي زبالة بالغرفة، عندي هذا أحط فيه أشياء الكومبوست عشان أرميه بعدين بالحوش ويصير سماد مع الزبالة اللي برا. فأحط فيه مثلا أوراق الشجر اللي تطيح من النباتات. بقايا الأكل ما أحطها هنا، أحطها بالمطبخ. وإيش بعد؟ في زبالة بالحمام بس عشان إذا جو صديقاتي وما ينهارون نفسيا علي، لأنهم ينهارون بعض الأحيان اللي ما كذا. في زبالة بس ما استعملها يعني، بس للضيوف. فهنا هذه الشنطة اللي استعملها كل يوم، وفيها هنا بعض الأساسيات اللي استعملها. قرة الموية، أنا أشرب موية مرة كثير فعشان كذا مستعملة واحدة حجمها كبير. لأن هنا هذا مسواك، هذه شنطة للمناديل اللي توسخ، وبعدين عندي الملعقة والشوكة اللي هنا. هذه الأساسيات، هذا اللي يعني أطلع أخذها معاي. بعدين على حسب الطلعة، إذا أنا عارفة بمر أجيب قهوة أخذ معاي كوب للقهوة، إذا مثلا بجيب مقاضي أخذ معي أكياس صغيرة أحط فيها الأغراض. بس بالعادة يعني هذه الأساسيات، يعني مو بس معتمدة على المسواك، يكفي مرة يكفي، بس أسهل الواحد يفرش أسنانه من الفرشة، لأن المسواك يطول أكثر بس فعال أكثر مليون مرة. بس عندي هذه فرشة من البامبو، فالبامبو يعني يتحلل، فإذا خلصت من هذه الفرشة بس أكسر اللي فوق وأحطها بالكومبوست يصير سماد بعدين لأنه خشب. وهذه عندي مثلا هذه واحدة قديمة أعيد استعمالها الحين. مثلا القديمات واحدة استعملها لتنظيف بعض الأشياء، وهذه استعملها لحواجبي. فهذا طريقة طبيعية لتغسيل الملابس، يستعملونه إلى الحين بالهند، ومنتج طبيعي. يعني إذا خلصت من هذولي أحطهم مع الكومبوست عشان تتحلل الأغراض. وبس، ويطول يعني ال5 حبات استعملها كذا 7 مرات. موجود بآي إيرب. ترى مو قاعدة أسوي دعاية بس. فالحين اللي أحاول أركز عليه إني أشتري أشياء مستخدمة. نفس الشيء مثلا الملابس، إذا نشق اللبس مو على طول خلاص يلا بزبالة، لا، ما يكون خرقة للتمسيح. مثلا شرابات استعملها لتنظيف النباتات إذا انشقت أو شيء زي كذا. وما أدري ليه كثير يحسون إن الملابس مستعملة قرف. طب أنت بتغسلينها. وغير كذا حتى يعني الملابس الجديدة، المحلات التجارية هذه الناس تقدر تجرب الملابس بالمحل. فنفس الفكرة يعني. وكثير في دراسات تثبت أن البلاستيك يسبب سرطان، خاصة إذا الواحد ياكل ويشرب من البلاستيك. يعني قول الموية هذه مرة مضرة للصحة، ويأثر على الهرمونات، على الجينات، على الخلايا السرطانية. نفس الشيء يعني كثير أشوف ناس يحمون أكلهم بعلبة بلاستيك، أنا هنا أنهار نفسيا. مثلا زي الحليب تسويه بالبيت، فأنا نباتية فحليبي أشربه نباتي، مو بلازم أجيب بقرة. فمرة سهل يعني، كنت مرة مستصعبة الموضوع، بعدين لما سويته مرة بسيط، ياخذ دقيقتين عشان أسويه، ويقعد بالثلاجة كذا كم من يوم، 3 أيام، وعلى حسب الكمية، على حسب الأسبوع أسوي الكمية. فهذا حليب كاجو. كل فترة وفترة مثلا يخلص شيء، بعدين أستوعب إنه لو بشتري شيء بداله يكون بالعادة ببلاستيك، فأوكي من وين؟ فبهارات أشتريها بالجملة أو نسويها إحنا بالبيت. مثلا الكركم إحنا نسويه، وهنا تصير تتعبى بهذا. الخميرة أصلا الفورية
اكتشفوا انها مو كويسه للهضم وكذا، وكثير ناس عندهم مشاكل بالهضم من الخميره الفوريه ويحسبون ان الخبز البلة. فصرت اسوي خميره بالبيت ومره تجربه ممتعه. مثلا بدل ما ندير المطبخ نستعمل فوط، المويه فلتر هنا والفلتر مركب تحت الثلاجه. هذا عندنا من يوم يعني وانا صغيره، يعني هذا اساسي بالبيت. واحس بس يعني الشركات والمحلات صاروا مره يتساهلون، يعني ما ادري مين شرى هذا، يمكن يعني انا هنا انهار نفسيا. ربي مغلف القرع باقوى غلاف ممكن يكون، تغلفه بنايلون ليش؟ فهذا الكومبوست. اوتش. هذا مدري كم من شهر وانا ابغى اسويه وكذا، كنت مره حاسه ان الموضوع بيصير مره صعب ومعقد. يوم واحد رحت جبت البرميل من ساكو، وديته السباك حفر لي اياه بالدريل. صديقتي سوت نفس الشيء وحاولت هي تسوي من نفسها بالدريل ومره صعب. يمكن احنا ما عندنا سالفه، ما ادري. وبس يعني بس يحط واحد بقايا اكل نباتي وورق وبس، ومن نفسه يعني يسوي شغله. فكان يمكن حق 6 شهور موصل هنا، واحط فيه وما يزيد، كل ما لا يتحلل ويقل ويقل ويقل. هذه الجزمة مصنوعة من قوارير بلاستيك معاد تدويرها، وعشان صار فيه اهتمام من المستهلك المنتجات زي كذا تفيد البيئة ومصنوعة بشكل أخلاقي ما فيها استعباد للمصنع، صار فيه يطلع شركات زي كذا. أكثر تعليق اللي قلق، بقعد كل مرة أطلع أجيب معي كل ذا الأغراض، لا أبد يعني ما. وهو لما الواحد يبسط كل شيء بحياته يصير إنه ياخذ معاه ملعقة وشوكة وقارورة موية مو بشيء. فإذا بروح المخبز آخذ هذه السلة، وهذه أحسن شيء لحفظ الخبز، أو حتى إذا بجيب تميس عندي واحدة أكبر من هذه للتميس، أحسن شيء تخليه يعني طري، تحفظ جودة الخبز. هذا المصاص جبته عاد، هذا اللي قلت لكم عنه بامبو، هذا مرة يعني مو معدل عليه وكذا، مرة بامبو. فعاد ما استعمل مشروبات باردة كثير، وحتى يعني لو بشرب مشروب بارد ومو معي المصاص عادي، بس أقول للمطعم إنه ما أبغى بدون مصاص. يستغربون طبعا بس عادي. I'll have the rye country bread. Yeah, in here. And can you slice it, please? Yeah. And then I'll have it in here, and I'll have one brown German. Yeah, this one. Wait, does it fit here? Or, No, I'll put it. No, I'll put it here. we have one. No, I don't want. This is better. Perfect. يصير لي مرات مواقف محلات يقول لي لا لازم احط لك ببلاستيك، بعدين انت حطيه بكيسك. بعدين اشرح له انه انا ليش، واشرح له انه دائما اسوي كذا وعادي وما ادري ايش، بعدين يقتنع. لانه خاصه يصير مثلا احيان اول مره يجيهم احد زي كذا، فما يدري هو عادي يسوي كذا، يخاف شو اسمه مديره يزعل عليه ولا يسوي له مشكله. فبس اشرحي لهم كذا وعادي يعني يتفهمون. نفس الشيء لما اجيب اشياء بالجمله اقول له اوزن العلبه اول بعدين حط لي فيها، وعادي يعني هو بالاخير يبغى يرضي الزبون، واذا ما وافق في مليون الف محل غيره. دائما اقول لهم ما ابغى فاتوره بس ما يستوعبون. اذا عندهم هذه تطبع واحد بعد، لان الفواتير نحسبها ورق بس اصلا مطليه ببلاستيك. نو فادري انهم بيرمونها بزباله، بس الفواتير ما اقدر واحد يسوي لها اعاده تدوير، فاخليهم هم يحتفظون فيها عشان يمكن يوم من الايام يفكرون اللي اوكي هذا قاعد يكلفنا، هذا ما له داعي، الزبون ما يبغاهم فيبطلون، يا تصير اونلاين يا يبطلون فواتير. فلان خلاص الحين يجيك كل شيء مسجات، يعني بعد شوي يجيني مسج انه اشتريت من هذا المكان فخلاص.
اي ابغى لوز افغاني حبه كبير. هذا لوز افغاني حبه كبير. نصعبه. ممتاز. ما تدعم لا بابغى بدون كيس. طب اخذهم بس. شكرا. يعطيك العافية. شكرا. الله يحييك. السلام عليكم. خلاص بكم هذولي؟ 10. هذول القديمات مو ب 10. عندك واحد ثاني ولا بس؟ كثير يحسون الفكرة مكلفة أو إننا ماخذينها من الغرب، وهو يعني أشياء عندنا من زمان، أشياء كذا الاستعمال. وهذه عاد أحبها للغدا كذا الدوام لأنها تنقفل حتى بالسفر رهيبة. ذاك اليوم قاعدة أدخل داخل موقع وواحدة قاعدة تقول إنه إيش بيصير لو الإنسان بطل يستعمل بلاستيك، وما راح نقدر نطبخ بقدور ما فيها ما تتلصق، بيصير الواحد إذا يبغى يشتري كذا أعذار سخيفة عشان راحة الإنسان، بس البيئة يعني طز.